الآن ندرس شنو علاقة الورك بالكاينتيك انرجي. الورك شغل، والكاينتيك انرجي بمعنى الطاقة الحركية. هسه شنو العلاقة اللي تربط بينهم؟ ناخذ هذا هسه اسوي لكم اشتقاق هذا حتى تعرفون العلاقة النهائية منين اجتي. نتذكر احنا القانون مالتنا اللي هو الورك، اللي هو عندنا الاكس من انيشال لفاينل، الاف دوت الدي اكس. مو هذا اللي اخذنا؟ قلنا اذا القوة متغيرة راح تكون عندنا تكامل من انيشال الى فاينل، الاف في القوة في الازاحة. نتذكر قانون نيوتن الثاني اللي هو الاف تساوي لنا الام في الاي، ونعرف احنا الاي اللي هو التعجيل جايني من دي في اوفر دي تي اللي هو معدل تغير السرعة بالنسبة للزمن. انتم بالرياضيات ماخذين يعني هذه المشتقة اقدر افكها بغير طريقة، اللي هي راح تكون عندي دي في اوفر دي اكس دوت دي اكس اوفر دي تي، راح ترجع نفسها بالنهاية. ما اعرف هذه ماخذيها لحد يعني حاليا واصلها بالرياضيات او لا. هذا لو نجي نلاحظه اللي هو دي اكس اوفر دي تي اللي هو الفي، تتذكرون اللي هو احنا مو عندنا الفي افريج اللي هو معدل تغير السرعة، معدل تغير السرعة اللي هو الفي افريج او العفو الافريج فيلوسيتي، الافريج فيلوسيتي اللي هو معدل تغير الازاحة بالنسبة للزمن، معدل تغير ازاحة بالنسبة للزمن اللي هي هذه. اذا صار للتعجيل بصيغته الجديدة اللي هو دي في اوفر دي اكس، وقلنا الدي اكس اوفر دي تي هذه عندنا الفي، اذا ساوت لي الدي في اوفر دي اكس دوت الفي. هذه وانا اجي اعوضها هنا، فصارت لي الاوميجا تساوي تكامل بمكان الاف حنخلي ام في الايش طلعت لي دي في اوفر دي اكس في الفي في الدي اكس اللي هي هذه. دي اكس ويا دي اكس راحت، زين اني الام عندي ثابته فتطلع عندي خارج التكامل، هذه ثابته. التكامل عندي من انيشال الى فاينل، منو ظل عندي؟ ظل عندي الفي دي في، ظل عندي الفي دي في. هذه مشتقه تكاملها في تربيع على 2، اذا الاوميجا تساوي لنا النصف ام في تربيع فاينل ناقصا الفي تربيع انيشال، واللي هو هذا نصف ام في تربيع اللي هو الكاينتيك انرجي. اذا الدلتا اوميجا، الاوميجا تساوي لنا الدلتا كي، واقصد بالدلتا كي اللي هي تساوي لنا الكي فاينل ناقصا الكي انيشال. الكي فاينل هي منو؟ الكي فاينل اللي هو نصف ام في تربيع فاينل، والكي انيشال اللي هي نصف ام في تربيع الانيشال. اذا هاي العلاقة اللي تربط بين الورك والكاينتيك انرجي. الورك الشغل يساوي لي الكاينتيك انرجي. ناخذ اول مثال وهو نفس المثال الاول اللي حليناه، لو نرجع له هذا المثال الاول تتذكروا هذا اللي حليناه، هذا المثال الاول اللي هو رايد الورك الشغل المنجز بواسطة اف والشغل المنجز بواسطة الفريكشن اللي عرفنا شلون طلعناها، وبالنهاية رايد النتورك الشغل النهائي المنجز جمعناهم، فطلع عندي الورك النتورك النهائي اللي هو 57.8 جول. هذا السؤال تكملة له دا يقول عندي، دا يقول لو نرجع consider the problem اللي هو المثال الأول if the initial velocity، هنا المنطيني initial velocity السرعة الابتدائية initial velocity الزيرو، يعني ال v تساوي لي الزيرو. find the final velocity، أوجد السرعة النهائية after the block moved مسافة مقدارها 4 متر. هاي ال v initial ال v final رايدها بعد أن تحركت مسافة اللي هي الإكس أو الإس، مسافة مقدارها 4 متر، مسافة مقدارها 4 متر. هو منطيني الدبليو نت، منطيني لأن هو قايل ارجع للقانون للسؤال الأول. فالدبليو نت هو احنا طلعناها كانت قيمتها 57.8 جول. هنا كلش سهلة، احنا عندنا الفي منطيني اياها صفر الانيشال، الفي فاينل هو رايدها، منطيني الإكس ومنطيني دبليو نت. هسه شو نسوي احنا؟ نسوي القانون اللي هو الدلتا اوميجا تساوي لنا الدلتا كي، دلتا اوميجا تساوي دلتا كي. دلتا اوميجا تساوي لنا هذه نصف ام
في تربيع فاينل ناقص النصف ام في تربيع انيشيال. زين، الأوميجا نيت منطيني إياها، ومنطيني دا تتحرك مسافة مقدارها 4 متر. دا يريد من عندي الفي الفاينل، طبعا هي الكتلة ام حسب السؤال الأول اللي هي كانت 2 كيلو غرام. زين، عندنا الدبليو نت هو منطيني إياها. الفي انيشال هو دا يقول الفي 0، إذا هذه راحت هذا المقدار، فمباشرة أقدر أطلع الفي فاينل منه، فأقول الفي فاينل تربيع تساوي لنا 2 من الأوميجا على الأم، يعني 2 في 57.8 على الأم الكتلة 2، فتطلع عندي 57.8 متر تربيع على سكند تربيع. من تحت الجذر هذه نقول الفي تساوي لي، هذه بعد أن جذرتها راح تكون عندنا 7.6 متر على سكند. هذا هو حل السؤال.